تيجي كمحلك او كصالونك او اي شيء تستقبلي فيه عالم شروي غروي، راح يصير عندك مثل مسار بهالوحدة. هجموا على 17 بنت وضربوهم. اسمعكم. سمعكم كمان مرة شو صار عن جد ولي يومها. فأنا ليش أوصل لمراحل إنه يدخلوا عندي ناس نور ويتهجموا على البنات اللي بيشتغلوا عندي، أو مثلا يتهجموا على حدا موجود في محلي؟ ليش أوصل للمراحل؟ لا، من الأول بختار قواعد وقوانين أنا بشتغل عليها. فلما أنا بقول أونلاين، اللي بوريك أونلاين. لما بقول الاكستنشن اونلاين بنوصل لك لباب البيت، احكي لنا شو اللون شو بدك، احنا موصل. طلعت كبير بنبدل لك اياه، طلعت صغير بنبدل لك اياه. اما تيجي عندي تقيسي وشراوي غلو وواحده طالعه وواحده داخله، انا زبايني سوري يعني مش اي وحده بجيبها عندي على المحل. لو بدها تغنيني، لو بتحط لي فوقها وتحتها ذهب، ما بستقبلها عندي بالمحل. في ناس بتستقبل نور، انا ما بستقبل نور. كده باي. تواصلي على الانستغرام. انستغرامي سلطان بالانجليزي، شحطة لتحت متعب، شحطة لحد شحطة لتحت ليو. موجود على البايو بالتيك توك، فوق موجود علامة الانستغرام، اضغط عليها بتدخلي بسرعة على الانستغرام. كده باي. وين كنا سوا؟ ما فهمت. لا، ما معهم مصاري. نفسك شو تعرفي من وين بجيبوا المصاري؟ ما معهم مصاري. ما في مصاري. المصاري بتيجي على حساب الناس. هذا بجيب لها مثلا عنده مصلحة الفلانية، بطلهط منه يعني لقطة، طلعت من هذاك لقطة. سيارتها ليش؟ يعني سيارتها من مال أبوها مثلا، ورثها سيارة جي كلاس، ولا على حساب الناس هيك شفطت. أنا لازم يسموني مختار، لأنه كل حدا بخطر في بالكم عندي إله إشي. والله عندي على كل حدا إشي. عندهم شغل وعقار. وين؟ وين؟ وين العقار؟ عن مين بالضبط؟ انا بقولك العقار وين بيصير. بعد الساعة 12 بالليل الصدر بيفلت من الشرق للغرب، من المحيط للخليج، وهالفستان وهالتنورة اللي كلها دوائر، اللي من هون مبين تبعها ومن ورا مبين خلفيتها. وهذا هو العقار الكبير اللي بيجيب مبالغ كبيرة. مالكم اصحوا يا عالم. بتقولكم على الشاشة جود نايت. بعد الجود نايت اللهم شلحني، اللهم لبسني، اللهم رقصني. هذا اللي بتجيب لي فلوس. ارقصوا، ارقصي، راقصة. كده باي. انا على اسماء ما رح ارد. في القاب، في الحقيرة القصيرة، في ام القحبلة، في ام القحبلة، في كتير اشياء بيحكوا انك عشيق امهم. هدي بالبداية يعني، اول ما كنت يعني كنا يعني اسلك حالي يعني بالعربي، ومجعد شوي بس مزبط وضعه. فكرناك انخطبت. لا ما تخافوا، وين ما بتسكر حساب بتلاقوني عامل كمان واحد تيك توك وطالع عليكم، ما تخافوش.
والله كانت ملكة في مكة، مول ما شفت اللي شفنا. شو شفتي عينات حمرة رمت لكم اياهم؟ شو شفتي؟ قولي لي شو شفتي؟ دخلت عليكم مشلحة؟ شو شفتي؟ هلا انا اقول بكرة بدي اوزع مثلا 1000 دينار، اللي بيجي بكرة مثلا على المكان الفلاني انا اوزع فيه 1000 دينار، راح تلاقي مليون واحد جاي. وخصوصي بالاردن بحبوا الهدايا، بحبوا بسرعة الواحد يقول لهم بس تعالوا في اشي ببلاش. فعادي يعني، وكلهم كانوا 16 17، يعني يمكن ما استبعد صف من هالصفوف، يعني بنات صف اللي كانوا موجودات. كأنك حاطة مسكارتي يا عمري، هذا اللي بتكيفوا عليه. كأنك حاطة مسكارتي، كأنك حاطة مسكارتي يا عمري. بس كان ناقص تجيب امها. الله يرضى عليكم يا امي، الله يخلي لي اياكم يا امي، الله يخلي لي اياكم يا امي، الله يرضى عليكم يا امي، الله يرضعكم يا امي، الله يخلي اياكم لامي. خلص بلا مسخره. روحوا شوفوا نجوى كرم، شوفوا الفنانات الكبار بس لما بينزلوا على المطار اللي بليز بليز استنوا، بليز بليز اتصور بليز. هذه حبيبتي تنزل على المطار يا دوب تروح على الحمام، اكتر اشي الكبير انها تروح توقف على باب حمام، اللي يتكبن تعطيه محرم المسح تبعه بس. هذه تبع طلبة العيون. والله بحلف يمين صار في بنات عندي بعتولي في التهابات بالعيون، بتصير حمار هون وانتفاخ هيك، بتصير عيونك زي المتعاطية. شو الجلغم هذا؟ انا عمري ما شفته. الجلغم هذا كان ايام زمان، كان اول ايش طالع مسكرة الميبلين هذه الثقيلة ونجلغم الجلغم. شو رجعنا ايام للجلغم؟ شوفوا الناس بتحب اللي بيكذب صراحة. يعني لما يطلع حدا يقول لك انفلونسر واو على اوشي مثلا، على سبيل المثال صار في كريم اسمه اوشي، او شو بده يصير فيها، بيطلعوا هالفنانين بيقبضوا، بيفضوا العلبة عشان يحلفوا يمين، بيحطوا فيها كريم عادي هم بيستخدموه من قبل، وبعدين بيطلع بقول لك واو اوشي شو بده يصير فيها. بتيجي انت بتدهني على تبعك، بتدهني تحت اباطك، بتدهني على وجهك، بتصبحي مصمطة. مش كل شي بتصدق، مش كل شي. كتير اوفر صراحة، انا بشوف الموضوع كتير اوفر. عرفتوا شلون؟ كأنك حاطة مسكارتي. طبعا حاطة مسكارتك، مجلغمة عيونك. عيون البنت هيك بتسوي. لما شافت البنت بتسوي هيك قالت لها كأنك حاطة مسكارتي. او ماي جاد عن جد. القحب من الصغر. استنوا شوي، وقع علي الرنج، اللهم عافينا لها خطية. ولي كسرها كسرها، وقع علي الرنج لها خطية. عملت لي سحر، اكيد عملت لي، هذه امها الساحر اكيد عملت لي سحر. المهم نرجع للموضوع. قال شو بتقول؟ رغم الصعوبات، رغم الصعوبات اللي بوقع فيها، انت بتعطوني اليوم. شو هاد؟ انا صراحة شفت وحدة كانت عاهرة بكل معنى الكلمة. العهر بيجيب اضافات، والله العهر بيجيب اضافات. عهر يا ولاد وبنات، عهر وجيبوا اضافات، جيبوا متابعين، ارقصوا بخلفياتكم، ارقصوا بصدوركم. شو هي احسن منا يعني؟ هذه بنت ام كلثون، بنت بلا كلثون. ليو شو اللي حاطينه على باب بيتهم؟ هو ضل اشي على باب بيتهم، امها مزهرية بتلبسها على المنديل. اذا الخمسة تبعات تركيا كنا واحنا بالسوق تشتريهم، انا اشتريهم للحيط، اشتريهم على الخزاين، هي تعلقهم سناسيل، تقول غنم وبدها ترن جرس با. امها بتاخد والله تبعات الخمس وتبعات العيون بنحطوا على الحيط، بتعلقهم على راسها، بتعلقهم على بديش اقول، بتعلقهم سنسال. هذه حرام مش شايفة كتير كانت بحياتها الغجرية. فأنا بقولكم هذه جديد شافت، مفكرة حالها تركية، اللهم عافينا.
خرب بيتهم شو شراشيح. انا لو مكانهم ما بطلع على الشاشة الفضائية سنتين ما بطلع على الشاشة الفضائية. اي خلف الله يلعن ابوه اللي ربح اختها، اللي ربح اختها بالسوبر ستار حمار. لو اعرف مين اللي ربحها اروح ابعث له رسالة على الانستغرام اقول له بي عليك اللي سويت هيك فنان. شو هدي فنان؟ لا اطلع لكم انا الفنان الاولى على الاردن. ليش في غيرك بالاردن بغني؟ في غير خواتك بيرقصوا على لا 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 لا. ما في الا انتوا خواتك اما اكثر نصابات واكثر قحبات واكثر حراميات. اللهم عافينا وعف عنا. شو صار؟ شو صار؟ بخش القحبلة ولع نار. اجت الاطفاء تطفيها لقيت هذاك الواحد بيلعب فيها. هذه هي السيرة. اللهم عافينا. كأنك حاطة اليوم مسكارتي.